والله انا كنت ماني جوعانة على فكرة، بس هلا على الريحة جعت كثير. عم بعمل اطيب pasta salad بالعالم، very easy and healthy. يا سلام، تسلم الايادي. Welcome. Wow. Yummy yummy. حتى المنظر بشهي. وهي معنا جوتشي وفندي عم يتابعوكم، عم يتابعونا. شو مامي، عم تعلموا الطبخ؟ عم تشوفوا مامي كيف تطبخ؟ أي والله، اطيب مامي. يلا هم، يلا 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 هم. شو شو، يلا يلا، yum yum yum. هاد إلنا مو إلكم، هاد إلنا مو إلكم. ما في ليك شلون عم يطلعوا. شو احلى جمهور. شفتي بقى؟ أنا جوعت. احلى fans للماما. بلشتي قبلي ها؟ So good. يلا، نراكم بعد الباستا.